السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. صباح الفل عليكم، صباح الورد. النهارده معانا روتين جديد في ايام الحجر الصحي وقعدتنا بقى في البيت. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه. احنا لسه مش عارفين، لسه صاحيه من النوم ولسه هنشوف هنبدأ اليوم هنعمل فيه ايه. بصوا بقى، انا اول ما بصحى من النوم لازم اخد معلقه عسل نحل. ده عسل نحل طبيعي، يعني شارياه من مكان موثوق فيه. لازم يكون طبيعي ويكون من مكان يكون موثوق فيه، بحيث ان انتي يعني يفيد. ما تاخدوش لكنك بتاخدي كده ميه بسكر. انا باخد معلقه عسل نحل وكمان معاها كوبايه ميه. قبل اول ما بصحى من النوم، قبل ما بفطر لازم اعمل كده. ده طبعا بيعلي الحرق وبيخليكي نشيطه وبيديكي طاقه. وحاجة طبعا العسل طبعا يعني مفيد جدا للجسم وبيقوي المناعة. فياريت كلنا نعمل كده. باخد معلقة العسل ومعاها كوباية مية. مية من عادي، من مية فترة. وساعات كنت بغلي المية واسيبها تبرد وبرضو اشربها. برضو بتبقى برضو مفيدة، المية الدافية مفيدة برضو. بس دي مية عادي من الفلتر عادي. كده انا خلاص خدت كوبايه الميه ومعلقه العسل. تمام، انا بقعد بعديها بساعه وبفطر على طول، يا ساعه ساعتين بالكتير قوي. احنا هنا كده خلاص خلصنا من الفطار. السجاده دي بقى انا هغسلها. دي سجاده بتاعت يعني سجاده الصاله، من سجاده الصاله بتاعي اللي انا بفرشه في الصاله. تمام. هغسلها دلوقتي. انا كده عندي بتني نصها، والنص التاني بفرده كده زي ما انتوا شايفين. وعشان خاطر ابلها بقى ميه. النص اللي افرده ابله ميه، عشان ميه وعليه كلور، عشان هو يخمر، بحيث ان هو يكون معايا سهل في الغسيل وما يتعبنيش. تمام، انا فردتها كده زي ما انتوا شايفين كده. نص اكيد اهو زي ما انتوا شايفين كده. هبدأ احط عليها الميه. تمام، دي ميه عاديه جدا من غير اي اضافه. في الاول كده بحط لها ميه عاديه جدا من غير اريال او اي او كلور او حاجه. وبعد كده اجيب بقى الكلور، واجيب اي جردل عندي احط فيه بقى الميه والكلور. اهو كيس الكلور اهو. تمام، الكلور العادي اللي بنجيبه من عند المنظفات. الكيس ده حلو، انا بحب اجيبه، ما بحبش يعني اجيب الازايز. ده بيبقى يعني سهل كده وسريع الاستخدام، على طول بستخدمه مرة ومرتين وبروح يعني خلاص متخلصة من الكيس بتاعه. عشان طبعا الازازة يعني طبعا، وانا عندي اطفال وكده بخاف ان هم يمسكوها تقع منهم على حاجة. فبجيب الاكياس ديت، اجيب مثلا واحد او اتنين للاستخدام السريع وخلاص على كده. خلاص كده انا حطيت في الجردل دي الميه وحطيت عليها الكلور، وببدأ بقى ايه انزل بيها بقى على السجاد زي ما انتوا شايفين كده. طبعا الكلور في السجاد الفاتح طبعا ده بيختلف جدا يعني. السجادة بترجع معاكي الفواتح بتاعتها دي آه، بتلاقيها ما فيهاش بقع خالص. هو الكلور حلو في كده، عشان كده انا بحطه في تمام. انا كده خلاص نفس اللي عملته في الجزء ده هعمله في الجزء التاني من السجادة. برضو هغرقه مية وهحط له مية وبالكلور، عشان خلاص ساعة دعك السجادة ده احط الاريال وخلاص على كده وادعك، ما يتعبنيش خالص. اهو زي ما انتوا شايفين كده خلاص انا ببرمها كده خلاص، وبدعكها شوية كده، بروح دعكاها وخلاص على كده.
انا هنا كان عندي سمك، كنت شاريه سمك، فقلت انضفه عشان نخلص بقى من الزفارة بقى، وما يبقاش مكركب لي كده في المطبخ وريحة الزفارة تبقى مالية المطبخ. انا مش هعمله يعني النهاردة، ده انا جايباه اليوم تاني. تمام. انا كنت جايبة نوعين السمك دول، نوع المكاريل، والنوع التاني المكرونة البلدي. زي ما انتوا شايفين كده انا بفتح السمكة، بطلع منها كل اللي في بطنها ده. وساعات عارفين بقى اللي هي البطاريخ دي بتبقى جميلة جدا، انا مش برميها. انا بقى عندي بقى جنبي كده طبق، بحط البطروخ ده كده في الطبق، والمصارين كلها بتخلص منها. تمام. انا كده بنضف المكرونة. انتوا شايفين اهو الطبق اهو، حاطه فيه البطاريخ على جنب. طبعا المكرونة انتوا عارفين ان بيبقى فيها اللي هو القشر، اللي هو قشر البياض، بتبقى عاملة كده زي البولتي. لازم قشر البياض ده ان احنا نتخلص منه. ببدأ افتحها بقى من جوه الاول زي ما انتوا شايفين كده، ببدأ ان انا انضفها من بره، وبعد كده افتح بقى من جوه وانضف زي ما انتوا شايفين كده. انضفها كويس جدا من جوه ومن بره، وافتح عليها الميه. طبعا الطبق اللي جنبي دوت فيه مي خل وملح وليمون. طبعا دي الزفاره بقى اللي انا طلعتها من تنظيف السمك. دي بقى الزفاره اللي انا طلعتها من تنظيف السمك. انا كده بجيب كيس اسود، وبصوا احطها في كيس، وطبعا جوه كيس تاني واتخلص منها على طول. تمام. ببدأ بقى انضف الحوض بتاعي كويس جدا، عشان بعد كده اي مواعين اي حاجة في المطبخ ما تلقطش من ريحة الزفارة بتاعت السمك. تمام. انا كده بحط اهو شوية بريل على حتة سلكة طبعا، والباور. لو ما عندكيش بقى باور عادي مفيش مشكلة، بشوية بريل كده هيبقى معاكي زي الفل. ببدأ بقى ادعكه كويس بالسلكة مكان بقى الزفارة لان وانتي بتنضفي بقى ممكن ان هو زفارة السمك تيجي كده، تيجي على السيراميك، تيجي على الحيطة، تيجي على الحوض، على الحنفية. فلازم كل ده يتنضف كويس جدا. اهو زي ما انتوا شايفين كده. ببدأ بقى ادعكه كويس قوي. لازم بعد تنظيف السمك ما ينفعش تحطي بقى المواعين، حتى لو عندك مواعين ما ينفعش تحطيها في الحوض كده مكانه كده، او تشطفيه كده بميه كده وخلاص. لا، لازم يصبن كده بالصابون كويس جدا. ادي السمك. ببدأ بقى انا اصفي الميه بالملح بالخل اللي على السمك، ببدأ اصفيها من عليه. تمام. بشطفه كويس جدا، عشان طبعا الميه دي بيبقى فيها بقايا الدم والزفاره بتاعت السمك. بصوا بقى الدقيق ده بقى بيشيل الزفاره خالص من السمك. تمام. بصوا، معلقه دقيق كده وتمسكيه تدعكي كده، تدعكي بيها السمك. بصوا، مش هيبقى فيه ريحه زفاره خالص، لكنه مش سمك يعني. تمام. عشان لما تيجي تقليه ما يبقاش ريحه البيت كلها زفره وريحه زفاره بقى فظيعه، وتقعد بقى في البيت يومين تلاتة. لا، معلقه الدقيق ديت بتخلي ريحه الزفاره بتطلع من السمك تماما يعني. شويه دقيق كده وتمسكيه زي ما انا ماسكاه كده، وتدعكيه فيه كده كويس من بره اكتر. تمام. ابدا بقى ادعك فيه كويس جدا واغسله
احط عليه بقى ميه نضيفه وانزل بقى الدقيق دوت من عليه، او زي ما انتوا شايفين كده، واعيد عليه كمان تاني من جوه. بصوا شايفين زي الفل، مفيش اي حاجه، او ابيض زي الفل. شايفين اهو. انا خلاص حطيته في مصفى عشان ينزل طبعا الميه بتاعته كلها، اهو زي ما انتوا شايفين كده. خلاص انا حشيته اهو، عملت له التتبيله العاديه خالص، وادي المكرونه حطها لوحدها اهو. تمام، حشيته كده وجهزته على طول. تعالوا بقى معانا نعمل حاجه حلوه كده على السريع. انا كنت عامله طبعا من يومين صينيه البسبوسه، وكان عندي كنافه، وده كريم كراميل. طبعا كلنا عارفين الكريم كراميل بيتعمل ازاي. عبارة عن سكر وبزبدة، واحط له كوباية لبن يطلع معاكي بالشكل ده. هنا عندي نص كيلو كنافة، احط عليه كوباية سمنة وعليه نص كوباية سكر. تمام، وهفركه كده في بعضه زي ما انتوا شايفين كده اهو. خلاص هدخلها الفرن. انا عندي هنا كوبايات وعندي كريم شانتيه، وادي الكنافة بتاعتي بعد ما طلعت. هرستها كده في طبق، اخد منها كده في الكوبايات واحط من تحت، اعملها كده زي طبقات، او زي ما انتوا شايفين في كل كوباية بحط شوية كنافة. تمام، او زي ما انتوا شايفين كده، يعني حاجة حلوة كده على السريع كده، جميلة برضو وتدي طاقة. انا ولاد عندي بتحبها قوي. تمام، دي حلوة جدا وموفرة، يعني لما يكون عندك آه، انواع بقى كده حلويات هما مش بيحبوها، الكريمه بقى يتعمل كده في كوبايات. ممكن تبدلي الكنافه تعملي كيك، اي حاجه. تمام، ادي بقى كان الغدا بتاعنا اليوم دوت. كان غدا سريع كده، كنت عامله فطير الصبح، وجيت في الغدا خدت واحده عملتها فطيره بيتزا زي ما انتوا شايفين مطه الجبنه. وادي الروتين بتاعنا خلص، ادي من اول ما صحيت من النوم لغايه ما خلصت. يا رب الروتين يعجبكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.